صلاة تسبحات باكر من النهار المبارا أقدمها للنسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطيئي من مزاميري أبينا دعوة النبي والملك بركاته على جميعنا يا الله إلهي إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يديا فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهج إلتحقت نفسي وراءك ويمينك عضا ضطني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعاد أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدوا أهللويا أهللويا قبال الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهد لنويا لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدت سلني فأعطيك الأمام مراسة وسلطانك إلى أكتر الأرض لترعاهم بقضيب من حديد ومسل آنية الفخار تصحكم بل آن أيها الملوك فهموا تأتبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين أعبدوا يا رب يا رب لماذا مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت وانمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين بي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحكتاً للرب الخلاص وعلى شعبه براكته أهل يا إلهي إذا دعوت استجبت لي يا إلهة بري في الشدة فرقت عني طرأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشار حتى متى تسكنوا كلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذيب أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجباً الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولون في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم إسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كثيرون يقولون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفر من الذين قصرت حمتتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاب أعطيته يا رب أعطيته يا رب أعطيته يا رب أعطيته إليك إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعاً فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرسله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قداماً أي كالقدساك بمخافة اهدني يا رب ببراك من أجل أعداء لا يسهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدك باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديكي كما بترسل مصرتي كالالتنا أغضبوك يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ودب دموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل الرب أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان أن يأتى سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلاً عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبكر جميعاً وأيضاً بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السادك في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرد كلها أهل أهل نوع أهل يغلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة على نيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمار أصنع بني الباشا أه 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 اشتركوا في القناة في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهد قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسنة إلي وأرتده لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك أسارك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمكد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزعه إلى الأباء أنظره يا رب ألفزني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي يا رب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكنوا على الرجاء لأنك لا تطرق نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنقضاء أهل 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 السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبروا بعمل يديه يومين إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علمان لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيبين يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلاً اظهر لي يا رب تركاك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وأياك انتظرت النهار كله أذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابذة منذ الأزل قطى يا شبابي وجهلات لا تذكر كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسكن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم فاتنصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت لذين لشر وانتظر الرب الله اللي اللي يا يا الله إلهي إليك أبكر vent لأن نفسي أعتشات إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكتك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج إلتحقت نفسي وراء ويمينك عبدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاي فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدهم أليلويا يطراء فالله علينا ويباركنا وليظهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتأي لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض الليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشراء وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمات نعمات وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محبو خلاصا فليتعزب الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلى هنا الساكن في الأعادي الناظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطراب الرافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاكرة ساكنة في بيت أمي أولاد فارحا آه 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 آ كما مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدوى قد طعض نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزى الضهري اتغر في روحي اضطربت في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يدي صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبه فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأنني إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتان لأنك أنت هو إلهي روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجلي اسماك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستأصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أليلويا ترجمة نانسي قنقر